السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. في الفيديو بتاع النهاردة هنعرف إزاي نعمل إعلان ممول بأقل التكاليف، ومن خلال الإعلان الممول هنقدر نحصل على أكبر عدد من المشتركين والمشاهدات وتخلي القناة بتاعتك تنجح في تحقيق الشروط. هنعرف إزاي نعمل إعلان ممول بطريقة مضمونة جدا من خلال جوجل أدورد. الفيديو ده فيديو مهم جدا، ما تخليش أي حاجة تفوتك في الفيديو وركز جدا جدا علشان تقدر تعمل إعلان ممول بطريقة صحيحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بيكم مرة تانية. في الفيديو بتاع النهاردة هنعرف إزاي نعمل إعلان ممول بطريقة صحيحة وهيكون بأقل التكاليف. هنبدأ أول حاجة نفتح المتصفح جوجل كروم، وبعد كده باجي هنا وبكتب إعلانات جوجل. هنبدأ نعمل الإعلان الممول على جوجل أدورد. قبل ما تبدأ في عمل الإعلان الممول لازم تكون متأكد إن أنت عامل حساب على جوجل أدورد. لو مش عامل حساب على جوجل أدورد هيظهر فوق في علامة الآي طريقة إنشاء حساب على جوجل أدورد، لأنك لازم تعمل حساب على جوجل أدورد علشان تقدر تعمل إعلان ممول، لأن من خلال جوجل أدورد هتقدر تعمل إعلان ممول ناجح جدا، لأن جوجل أدورد بيخليك تستهدف الفئة المعينة من المشاهدين اللي هم مهتمين بنفس المحتوى اللي انت بتقدمه. فلازم قبل ما تبدأ تعمل إعلان ممول لازم تتأكد ان انت عامل حساب على جوجل أدورد. بعد كده بدخل على إنشاء حساب وبدوس على تسجيل الدخول. بتظهر قدام الصفحة اللي انتوا شايفينها. هنبدأ دلوقتي نعمل الإعلان. أول حاجة بدخل على حملة جديدة، وبعد كده بختار إنشاء حملة بدون تلقي إرشادات، وبختار نوع الحملة. أنا علشان هعمل الحملة بتاعتي على فيديو فبختار فيديو. بعد كده بيقول لي اختيار نوع فرعي للحملة، بسيب النوع الأول اللي هو حملة فيديو مخصصة. بعد كده بنزل تحت على متابعة. هنبدأ دلوقتي نعمل الإعلان ونعرف كل حاجة بالتفصيل، فما تخليش أي حاجة تفوتك وركز جدا جدا في طريقة عمل الإعلان علشان تقدر تعمل إعلان ناجح وتقدر تستفيد منه بأعلى نسبة من المشاهدات ومن المشتركين. أول حاجة بتيجي على اسم الحملة اللي هو اسم الإعلان اللي انت هتعمله، وبتكتب اسم الإعلان بتاعك. فمثلا هتكتب الربح من الإنترنت. بعد كده بتنزل على حاجة اسمها استراتيجية عروض التسعير، وبتدوس على السهم اللي موجود هنا. هتفتح معاك الصفحة دي بتعلم على التكلفة القصوى للمشاهدة. هنا في حاجة اسمها تكلفة قصوى للمشاهدة وتكلفة مستهدفة لكل 1000 ظهور. الفرق بين الاتنين ان التكلفة القصوى للمشاهدة انت كده بتتحاسب على المشاهدة الفعلية للإعلان بتاعك، يعني المشاهد لما يدخل على الإعلان فعلي كده انت هتتحاسب عليه. لكن لو اخترت التكلفة المستهدفة لكل 1000 ظهور كده ممكن المشاهد ما يدخلش على الإعلان بتاعك يشوف الصورة المصغرة بتاعة الإعلان، فكده هتتحسب عليك مشاهدة، يبقى انت كده ما استفدتش من الإعلان بتاعك. فالأفضل طبعا ان انت بتعلم على التكلفة القصوى للمشاهدة علشان تتحاسب على المشاهدة الفعلية للإعلان بتاعك. بعد كده هنزل على حاجة اسمها الميزانية والتواريخ، بحدد الميزانية والمبلغ. فباجي هنا بدوس على إجمالي الحملة. هنا بيقولك المبلغ عاوزه يومي ولا هتدفع إجمالي الحملة، فأنت بتدوس على إجمالي الحملة علشان تحاسبه على الإعلان ككل، وبتكتب القيمة بتاعة الإعلان. فمثلا هنكتب 100 جنيه، وباجي على تاريخ بدء الحملة. هو بيكون محدد لك التاريخ اللي هو بتعمل فيه الإعلان. انت مثلا عاوز تغير التاريخ، عاوز تخليه في اي يوم، بتختار الايام بتاعتك من هنا، وبتنزل بعد كده على تاريخ الانتهاء. فبتدوس على اختيار وبتحدد التاريخ بتاع انتهاء الاعلان بتاعك. فمثلا هنخلي التاريخ يوم 25. فكده بيقول لك اجمالي مبلغ الحملة 100 جنيه مماثل لمبلغ الميزانية اليومية، يعني اليوم الواحد 25 جنيه،
يبقى الإعلان بتاعك هيظهر لمدة 4 أيام. بعد كده بنزل على الشبكات. هنا بيقولك الإعلان بتاعك هيظهر في نتائج بحث اليوتيوب، وهيظهر على فيديوهات اليوتيوب، وهيظهر على شركاء الفيديو في الشبكة الإعلانية. فأنت بتسيب الاختيارات دي زي ما هي، لأن الشبكات دي هي اللي بتظهر الإعلان بتاعك. بعد كده بدخل على حاجة اسمها المواقع الجغرافية. هنا لو هتحدد جميع البلدان والأقاليم، يبقى أنت كده هتكلف نفسك قيمة أكبر من القيمة اللي هي موجودة هنا اللي احنا كتبناها اللي هي 100 جنيه، لأن أنت كده هتستهدف جميع البلدان والأقاليم. وهنا لو اخترت مصر يبقى أنت كده بتحدد الإعلان بتاعك هيظهر في مصر فقط، ولكن الأفضل إنك تدوس على إدخال موقع آخر وتيجي هنا وتكتب بعض الدول اللي هي بتهتم بالمحتوى بتاعك. فعلى سبيل المثال هكتب الإمارات، وبحدد الإمارات. بعد كده هكتب مثلا السعودية، وهتبدأ ان انت تحدد بعض الدول العربية وبتكتبها هنا. بعد ما بتحدد الدول اللي انت عاوزها بتنزل تحت على حاجة اسمها اللغات. بتيجي هنا بتختار اللغة العربية، ودي طبعا ما بتكونش لغة الفيديو. وبعد كده تحدد اللغة الإنجليزية علشان لو حد بيستخدم متصفح باللغة الإنجليزية فيظهر الإعلان بتاعك عادي جدا. بعد كده بتيجي على استبعادات المحتوى، ما بنجيش عندها خالص، بنسيبها زي ما هي. هاجي أدوس على إعدادات إضافية، هسيب الإحالات الناجحة زي ما هي لأن هي ما فيهاش أي حاجة. هنزل على الأجهزة. هنا بيقولك عاوز الإعلان بتاعك يتعرض على جميع الأجهزة ولا أنت عاوز تحدد أجهزة معينة. لو عاوز الإعلان بتاعك يظهر على جميع الأجهزة بتسيب الاختيار الأول. لو عاوز الإعلان بتاعك يظهر على أجهزة معينة فبتدوس على إعداد استهداف محدد للأجهزة، وتبدأ تحدد نوع الجهاز اللي الإعلان بتاعك هيظهر عليه. بعد كده بروح على تحديد مرات الظهور. بسيب تحديد مرات الظهور زي ما هي علشان أنا حددت فوق اللي هي التكلفة القصوى للمشاهدة، فأنا بسيب تحديد عدد مرات ظهور الإعلان لأن هو بالفعل هيحاسبني على مشاهدة الإعلان فعليا اللي احنا اخترناها فوق. فأنا بسيب الاختيار ده زي ما هو، مش بعلم على أي حاجة. وبنزل تحت على جدول عرض الإعلانات، بسيبها برضو زي ما هي، اللي هو الإعلان بتاعي هيظهر اليوم كله. بعد كده بنزل على إنشاء مجموعة إعلانية. هنا في المجموعة الإعلانية أنا هستهدف الجمهور، فهتحذف التاريخ اللي هو موجود وبتكتب كلمة جمهور. بعد كده هتنزل على حاجة اسمها الأشخاص. دي بقى تعتبر أهم حاجة في الإعلان، لأن نجاح الإعلان بتاعك هيكون من خلال المربع بتاع الأشخاص. أول حاجة بدخل على الخصائص. هنا هلاقي ظهر لي النوع والعمر والحالة الأبوية ودخل الأسرة، فأنا النوع بسيبه زي ما هو. بعد كده بدخل على العمر. هتشوف المحتوى بتاعك بيستهدف أي فئة عمرية، يعني المحتوى بتاعك لو محتوى ألعاب فبتشوف الفئة العمرية اللي بتلعب اللعبة اللي انت بتقدمها. لو المحتوى بتاعك تعليمي فبتشوف الفئة العمرية اللي بتهتم بالمحتوى التعليمي بتاعك. لو المحتوى بتاعك محتوى تقني أو محتوى طبخ أو أي محتوى بتحدد الفئة العمرية اللي انت بتستهدفها علشان ما يجيبلكش جمهور وخلاص ما يكونش مهتم بالمحتوى بتاعك أو بالإعلان بتاعك. فأنا ببدأ أحدد الفئة العمرية من خلال المحتوى ومن خلال الفيديوهات اللي أنا بقدمها. بعد ما بحدد الفئة العمرية هشوف ايه الفئة العمرية اللي أنا مش عاوزها، وببدأ أشيل علامة الصح من على الفئة العمرية. بعد كده بنزل على الجمهور. هنا ظهر لي 3 حاجات، في حاجة اسمها بحث وحاجة اسمها الأفكار والتصفح. هنا هبدأ ان انا اخصص واستهدف الجمهور اللي هم بيهتموا بالمحتوى اللي انا بقدمه. فلازم تركز كويس جدا في الحاجات اللي احنا هنكتبها هنا علشان نجاح الاعلان بتاعك هيكون من خلال
الخصائص ومن خلال الجمهور. هروح مثلا ادخل على تصفح، ومن تصفح بختار حاجة اسمها جمهور ذو اهتمامات مشتركة وبعلم عليها. هتظهر قدامك القائمة اللي انتوا شايفينها. فمن خلال القائمة اللي قدامك تقدر تحدد الجمهور اللي بيهتم بالمحتوى اللي انت بتقدمه. فلو المحتوى بتاعك مثلا محتوى خاص بالأخبار والسياسة وتقديم الأخبار، فبتعلم على أخبار وسياسة. لو المحتوى بتاعك ترفيه بتعلم على الإعلام والترفيه. لو المحتوى بتاعك بيقدم تكنولوجيا أو بيقدم رياضة أو محتوى طبخ أو سفر، تقدر ان انت تحدد الفئة اللي انت عاوزها. فعلى سبيل المثال هختار مثلا محتوى الطعام والمأكولات. هلاقي هنا كتب لي تم اختيار الطعام والمأكولات. بعد كده بدخل على الأفكار، هلاقي هنا جايب لي بعض الجمهور اللي بيهتموا بنفس الأفكار أو بنفس المحتوى اللي أنا بقدمه. يبقى كل اللي عليا هنا إن أنا بحدد الأفكار اللي هو بيقدمها لي. في حاجات ممكن أخدها وحاجات ممكن ماخدهاش. فأنا مثلا ممكن أختار البيتزا، ممكن أختار مخبوزات، ممكن أختار أكلات سريعة، أختار مثلا الحلوى والشوكولاتة. هتبدأ تختار الأفكار اللي هي خاصة بالمحتوى اللي انت بتقدمه. بعد كده لو حبيت ان انت تعمل بحث عن جمهور معين، ومن خلالها تقدر تبحث عن بعض الكلمات اللي بتستهدفها الجمهور، وتبدأ برضو تحدد الكلمات بتاعتك. بعد ما حددنا الجمهور كده انت استهدفت الجمهور بتاعك بطريقة صحيحة جدا، من خلال الفئة العمرية ومن خلال النوع، وكمان من خلال تحديد الجمهور اللي هيشاهدوا الإعلان بتاعك. بعد كده هننزل على حاجة اسمها المحتوى. وهنا المحتوى عبارة عن كلمات رئيسية، وعبارة عن مواضيع، وعبارة عن مواضع إعلانات. هاجي هنا على الكلمات الرئيسية، وباجي على إدخال الخدمة بتاعتك أو المنتج، وبكتب مثلا طريقة عمل البيتزا، وبدوس على انتر. بتظهر قدامي بعض الكلمات الرئيسية. ممكن ان انت تضيف كل الافكار او ان انت تختار بعض الكلمات الرئيسية. فانا مثلا هختار بعض الكلمات الرئيسية، ولكن ركز كويس جدا في اللي هنقوله دلوقتي. هنا بيقولك عدد مرات الظهور 1.5 مليار. طيب عدد مرات الظهور لإيه بالظبط؟ عدد مرات الظهور للجمهور اللي احنا استهدفناه من هنا. فأنا لو جيت وضفت بعض الكلمات المفتاحية، لاحظ هنا في عدد مرات الظهور اللي هو 1.5 مليار، لو ضفت بعض الكلمات بالشكل ده هلاقي 1.5 مليار بينزل لتحت. عدد مرات الظهور بقي 10 مليون مرة. طيب ايه اللي خلى عدد مرات الظهور قل بالشكل ده؟ هقولك ايه سبب ان هو قل. لما بتيجي تعمل اعلان ممول على جوجل ادورد، ما ينفعش ان انت تعمل حملة اعلانية وتحدد فيها الاشخاص وتحدد فيها المحتوى. يعني مثلا انا حددت الجمهور بتاعي هنا، حددت الافكار والتصفح وعملت بحث وكتبت اللي انا عاوزه وخدت فئة الجمهور اللي انا بدور عليها. ما ينفعش بقى ان انا اجي هنا اختار كلمات رئيسية واختار مواضيع ومواضع اعلانات. يبقى انا كده هخلي عدد مرات الظهور قليل جدا. مش بس عدد مرات الظهور بيقل، ده انت بتزود على نفسك القيمة اللي انت كتبتها فوق اللي هي 100 جنيه. يبقى انا لما باجي اعمل اعلان ممول، يا اما استهدف الجمهور يا اما استهدف كلمات رئيسية ومواضيع ومواضع اعلانات. ما ينفعش ان انا اخد الاتنين مع بعض علشان ما زودش على نفسي مبلغ اكبر من اللي انا كتبته، وعلشان مرات الظهور ما تقلش معايا. فانا لو اخترت الجمهور هسيب المربع بتاع المحتوى زي ما هو، مش هكتب فيه اي حاجة. ولو اخترت المحتوى يبقى مش هستهدف الجمهور وهمسح كل اللي انا عملته في الجمهور. طيب بعد كده المواضيع ومواضع الاعلانات هناخد عنهم فكرة. المواضيع هنا بتحدد الفئة بتاعة المحتوى بتاعك، يعني المحتوى بتاعك بيتكلم عن ايه، فبتحدد الفئة اللي انت عاوزها. بس احنا مش هنحدد اي حاجة. ولو دخلت على مواضع الاعلانات اللي هو الاعلان بتاعك هتضيفه فين، فلو عاوز تضيف الاعلان بتاعك على قنوات اليوتيوب، على فيديو، على قوائم فيديو، بتبدأ ان انت تحدد بالشكل ده وتكتب اسم القناة اللي انت عاوزها هنا. طيب لو انا عاوز مثلا اخلي الاعلان يظهر على فيديو معين، باجي على فيديوهات وباجي هنا بكتب اسم الفيديو او بعمل نسخ للرابط بتاع الفيديو اللي هيكون الاعلان بتاعي موجود عليه. بس احنا طبعا مش هنعمل اي حاجة في المحتوى ده علشان احنا بالفعل استهدفنا الجمهور بتاعنا هنا، فانا مش هاجي على المحتوى خالص.
لو عاوز ان انت تشتغل على المحتوى يبقى انت ما تحددش الجمهور وتبدأ تدخل على المحتوى وتحدد الكلمات الرئيسية وتحدد المواضيع وتحدد مواضع الاعلانات بتاعتك. بعد كده بتنزل على عروض الاسعار، بتحدد السعر الاقصى للمشاهدة، فبيكون اقل سعر مثلا اللي هو 2 قرش. بعد كده بتيجي هنا وبتنسخ الفيديو بتاعك اللي هو هتعمل عليه الاعلان، فباجي هنا وبنسخ الرابط بتاعي، بيظهر هنا الفيديو زي ما انتوا شايفين. بعد كده بختار اعلان فيديو ديسكفري، هلاقي بعد كده ظهرت الصورة المصغرة. هاجي هنا وهكتب العنوان بتاع الفيديو، يعني مثلا هكتب VPN، وباجي هنا على الوصف وبكتب تطبيق VPN. ولو عاوز تعمل وصف تاني مفيش مشكلة اللي هو وصف الفيديو بتاعك، فهكتب مثلا شرح برنامج VPN، وباجي هنا بكتب اسم الإعلان اللي هو VPN. كده أنا عملت الإعلان بتاعي. هبدأ دلوقتي إن أنا أراجع الإعلان بتاعي. هنا بيقول لي عدد المشاهدات، هيظهر من 2000 مشاهدة إلى 6000 مشاهدة. عدد مرات الظهور من 28000 مشاهدة ل 250000. ومتوسط التكلفة 2 قرش. وإنفاق الميزانية من 95 ل 100%. كده أنا عملت الإعلان بتاعي بطريقة صحيحة. هدوس على إنشاء حملة، هلاقي بعد كده كاتب لي تهانينا، الحملة بتاعتي جاهزة. هبدأ بعد كده أراجع على الحملة قبل ما أدوس المتابعة إلى الحملة. فلو دوست على السهم الصغير هلاقي الحملة الإعلانية اللي أنا عملتها موجودة زي ما أنا عملت كل حاجة بالظبط. بعد كده بدوس على المتابعة إلى الحملة. كده الحملة الإعلانية بتاعتي خلصت. مش هيكون فاضل غير الميزانية اللي أنا كتبتها اللي هي 100 جنيه المفروض دلوقتي إن أنا بدفعها. فبدخل على إصلاح المشكلة. دي الصفحة الخاصة بالدفعات. هنا بيقولك بلد إرسال الفواتير، بتختار البلد بتاعتك من خلال السهم. بعد كده بتنزل على معلومات العميل، بتختار نوع الحساب بتاعك بتخليه فردي. وبعد كده بتكتب الاسم بتاعك هنا، وبتكتب العنوان بتاعك هنا في سطر العنوان الأول وسطر العنوان التاني. بعد كده بتيجي هنا في المدينة بتدخل المدينة بتاعتك، وبتيجي هنا المقاطعة بتختار المكان اللي انت موجود فيه. بعد كده بتيجي في الرمز البريدي وبتكتب الرمز بتاعك، وبتيجي هنا في رقم التليفون هنا بيقولك اختياري. بعد كده طريقة الدفع بتدفع من خلال فودافون كاش. بعد كده بتدوس على اوافق على الاحكام والشروط وبتدوس على ارسال. كده انت عملت اعلان ممول بطريقة صحيحة، وقدرت ان انت تستهدف الجمهور اللي بيهتموا بنفس المحتوى اللي انت بتقدمه، وقدرت ان انت تحصل على عدد مشتركين فعليين هيكونوا موجودين على القناة بتاعتك باستمرار، وهيتفاعلوا مع القناة بتاعتك لان هم بيدوروا على المحتوى اللي انت بتقدمه على اليوتيوب. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو في حاجة مش واضحة في الفيديو سيب لي تعليق اسفل الفيديو انا هرد عليك، او بعت لي على جروب اسأل اليوتيوبر. وانتظرونا في الحلقات اللي جاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.